طيب هنتكلم على التعليم و يعني ايه التعليم، يعني ايه علم والكلام ده كله. التعليم ببساطة انك بتتعلم حاجات يعني مثلا ايه اللي انت بتحبه في الحياة. تخيل ان ده علم، اسمه علم اختيار علم علم الاستطلاع، او علم بيسموه علم معرفة بيسموها ايه. علم الاستطلاع، او نسميه علم اكتشاف الانسان. اكتشاف الانسان ايه اللي هو بيحبه، زي علم النفس كده اللي عملوا فيه ابحاث وعملوا فيه كل حاجة في الدنيا معمول لها علم. كل حاجة، كل واحد بيحب مجال او بيحب حاجة بيدخلها وبيبتدي ان هو بيحط لها بقى ايه، الحاجة اللي هو اتعلمها، بيحاول ان هو يكتبها بقى عشان الناس اللي هي، عشان طبعا مش هيمشي يكلم مثلا صحاب. افرض مثلا فات خمسة ستة من الناس اللي هم حوالين اللي هم حواليه. لكن ده بقى يعني عرف حاجات كتير، مش هيمشي بقى يكلم الناس في الشارع، لا، هيجيب كتاب ويكتب فيه اللي هو عارفه. فمن هنا جه بقى موضوع الكتب بقى وموضوع تدوين العلم والكلام ده كله. وطبعا مش هنتكلم بقى في ازاي الورق كان الاول بيتكتب على ايه ومش عارف ايه ده كله تاريخ بقى، تاريخ الحاجات اللي هي المهم دلوقتي احنا بقينا في التكنولوجيا بقى، التكنولوجيا الحديثة دي بقى، التكنولوجيا بقى الواحد يعمل ايه. بقى في فيديوهات وبقى في صفحة. اصلا انت عشان تعمل مجلدات، انتوا عارفين المجلدات اللي هي بيتحط فيها العلم ده، مكتبات بقى ولسه لحد دلوقتي المكتبات ديت موجودة. عندك مثلا مكتبة الكونغرس، أكبر مكتبة في العالم، فيها كتب وفيها مجلدات ورصة كده مليانة علم، مليانة علم. مكتبة هناك مليانة علم. لكن هنقعد بقى نملى في كتب وكده، ماشي، المجال ده موجود. لكن دلوقتي بقى قالوا بقى نعمل ايه، هنعمل صفحات على النت ونملاها بقى اللي احنا اسهل واحسن. هي ديت بقى حلاوة التكنولوجيا في العلم. عموما التكنولوجيا هي العلم، هي اللي بتجمع العلوم ديت كلها وبتحطها بقى من وجهة نظر انا، هي اللي بتبسط لنا العلم. اجمع العلوم زي ما انت عايز، لكن هتعرضها ازاي وهتوريها للناس ازاي؟ ممكن مثلا يعملوها زي الرياضة. شفت الرياضة معقدة ازاي، وكلها رموز وكلها. وعلى فكرة الرياضة واصلة لمرحلة مش مش لعب، مش لعب أطفال. هو لأ، ده واصلة لمرحلة من العلم. كل العلوم على فكرة بتوصل للمرحلة اللي هي المعقدة دي. حتى انت بتلاقي الدكتور في الكلية أو في الجامعة بيبقى عامل ايه، بيبقى عامل الكتاب بتاعه كاتبه بطريقة محدش يفهمها غيره. هي عملية فعلا معقدة. بس على فكرة الجينيوس من الناس، او الناس الذكية بيشجعوا على كده فعلا. بيشجعوا ان العلوم تبقى ليه بقى،
لان العلوم اللي بتبقى معمولة بالطريقة ديت بتبقى متكدسة، كل كلمة او كل حرف بيبقى عارف هو هيحط الحرف ده فين، والكلمة ديت هتتحط فين. واللغة طبعا بتدخل في قلب الموضوع ده، وبتبقى العملية يعني متكدسة كده. بتمسك الكتاب بتحس فعلا انه مليان معلومات. كتاب بيبقى محتاج يتحلل بقى، كل كلمة عايزة، ما انت لو قرأته كده مش هتقدر ان انت تفهم ايه اللي مكتوب ده. محتاج كل كلمة هتعوز ان انت تدور عندها في قواميس كاملة فعلا او معجمات. خلينا نقول ان علم المعجم هو ال هو ال ال هو اللي خاص بالعربي. القواميس ديت للإنجليزي، قواميس معمولة للإنجليزي. المهم احنا مش عايزين نخش في الموضوع ده، لكن الحاجة اللي انت هتتعلمها او الحاجة اللي انت اتعلمتها في سنين، في 20 30 سنة، ابنك بيتعلمها في بتاع سنتين تلاتة، وبيوصلوها دلوقتي ان هي توصل لأقل من كده بكتير. هو ده العلم. تخيلوا ان العلم عشان كده الدول، مش مصر بس، هي اللي بتحارب وهي اللي بتتكلم على العلم والعلوم. ويا جماعة عايزين ننشر التعليم، عايزين التعليم بتاعنا يبقى قوي. لا، مش مصر بس هي اللي بتتكلم على كده، ولا الدول العربية بس، لا ده العالم كله. العالم كله بيتكلم عن العلم والعلوم، عشان عارفين ان مفيش حاجة بتيجي. الموبايل مثلا اللي انا بصور منه دلوقتي، مين اللي عامله؟ ما هو ده ديت الموبايل ده مفهوش بس برنامج واحد او اتنين او كده، لا، ده مليان في تطبيقات بالهبل بالعبيط محطوطة على البتاع دي. والبتاع ديت مش عارف متوصلة بشركة الاتصالات، وشركة الاتصالات ديت عاملة لها أبراج، والأبراج ديت متوصلة بقمر صناعي، وكل حاجة من ديت لها ترددات ولها ذبذبات وحاجات بقى من اللي هي ايه، بتخش في مجال تكنولوجيا بقى. هو ده العلم، هو ده العلم. عشان نوصل للكلام ده كله، آه، الدول بقى كلها بتحارب بقى على الموضوع ده، وكلها بتتنافس على الموضوع ده. حتى دلوقتي تخيلوا مثلا الكورونا دي او الكوفيد 19. آه، الناس كلها دلوقتي مش عارفة عمالة كله بقى بيتنقل. حتى في شركات كلها، حتى في مركز فرنساوي ومراكز كتير اتكلموا ان هم اكتشفوا علاج والليلة ديت. واخر حاجة آه، شركة من بريطانيا ابتدت ان هي تحضر فعلا مصل وفاكسين وفاكسين علاجي للكوفيد ده. طيب انا ليه بقى بتكلم في الحاجات ديت دلوقتي؟ عشان كل واحد قاعد في البيت دلوقتي بيتفرج طبعا على الفيديوهات ديت، وبيتفرج على الكلام ده. يشوف هو عايز لسه يتعلم ولا عايز يشارك في العلم ده، ان هو يحط يعني العلم زي ما انا بحط، زي ما انا دلوقتي بفيدكو مثلا. ولا عايز يعمل منه بيزنس ويعمل منه فلوس. هو برضو دلوقتي اللي عايز دلوقتي يعمل فلوس من الكلام ده، يقدر ان هو يشتغل ويتاجر في الكلام ده. عندكم مثلا بتاع الدروس الخصوصية ديت بيسموها الأكاديميات دلوقتي اللي مفتوحة، والسنترالات دلوقتي اللي هي مفتوحة كل ده بيزنس. والمدارس والجامعات الخاصة ومش عايزين نعد، والجامعات الدولية، كل واحد حتى كل المؤسسات ديت مؤسسات هدفها نشر العلم. وفي الأساس
في الاساس كانت فاتحاها الاول بيزنس، وفاتحاها عشان تحصل فلوس وبتاع والدنيا دي. ودلوقتي كل حاجة بقت سهلة، كل حاجة دلوقتي حلاوة التكنولوجيا. كله بقى بيتنافس ان هو ازاي يبقى يوصل للكلام ده، ويعمل بقى مراكز ابحاث، ويبتدي يطور اكتر واكتر يعني التكنولوجيا ليها آه، كل حاجة، كل حاجة في الدنيا وليها تاريخ. والتاريخ طبعا ماضي وحاضر ومستقبل، وفي طبعا فوارق زمنية ما بينهم، وفي الماضي واللي قبل وفي الماضي طبعا ليه برضو ايه، ليه عصور وليه فترات وليه كل حاجة من ديت. والمستقبل برضو، في المستقبل القريب والمستقبل المتوسط والمستقبل البعيد. كل حاجة من الحاجات ديت العلماء حطوا لها فصصوها بمعنى صح. ديت حاجات كده على الماشي كده، لكن لو كده فعلا آه، آه، اتكلموا معايا يعني، اكتبوا لي تحت في الكومنتات ال- اللي عايز فعلا ده الهدف من اللي انا بعمله، هو الهدف من القناة اللي انا عاملها. هتكلم على حاجات كتير، وانا مش طبيعتي اللي انا بدي الحياة كده اكاديمية زي ما هم بيعملوا، لا، انا عايز بتكلم كلام بلدي خالص، على اساس الناس اللي هي بتتكلم ما بتعرفش تفهم العربية الفصحى والكلام ده كله. هنبتدي نتكلم في حاجات كتير وكده، لكن باختصار هتلاقوا. وكمان ما بحبش اللي انا يعني اتكلم معاكم كده وش لوش، لا، بحاول اصور مناظر طبيعية ومش عارف ايه، بس عشان طبعا الدنيا دلوقتي ليل شايفين. بس انا دلوقتي لو جيت عدلت الكاميرا آه، بصوا، مش عارف هتعرفوا تشوفها ولا لا. بس انا قاعد على السطح دلوقتي بتكلم. الدنيا طبعا زي ما انتم شايفين كده، مشغل اللمبة. يعني هنتكلم باسلوب فاني واسلوب حلو والواحد يعني مش هيمل من الحكاية دي. وعايز ناس كتيرة تدخل معايا تشارك معايا اصلا نعمل قناة وكده، ونبتدي مش قناة واحدة، لا، هنعمل طبعا سلسلة من السوشيال ميديا، هنبقى احنا المسيطرين عليها.